Bonjour. Euh, la vidéo a été la lettre de motivation parce que j'ai reçu plusieurs messages qui يقولوا كيفاش ندير lettre de motivation شنو خص يكون فيها. دونك لا en fait غادي نهضر عليها شويه وما عندناش الوقت كاين غير 10 minutes. دونك غادي نهضر بزاف شويه. alors la lettre de motivation خص يكون فيها 3 piliers ولا 3 leviers. خاص تمونسيونيو لي زيتود اكطويل. دونك شنو كديروا اكطويلمون، هذه هي اول حاجه. ابخي خصكم تهضروا على لا فورماسيون سويتي. دونك شنو ناويين ديروا و vous devez justifier pourquoi vous avez choisi هذيك la formation و vous devez la mettre en valeur. دابا نوريكم كيفاش. ابخي خصكم تهضروا على لو بروجي ديتود و لو بروجي بروفيسيونيل. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش، لو بروجي ديتود هو شنو غدير من بعد في القرايه. مثلا الا كنتي في الماستر، الا كنتي في ليسونس 1، بروجي ديتود هو انتيغري لو ال 2. كنتي في ليسونس 2، البروجي ديتود هو انتيغري ال 3. كنتي في الماستر 1، بروجي ديتود هو انتيغري لو ماستر 2. دونك وهي غادا. ابخي البروجي بروفيسيونيل هو شنو باغي تخدم من بعد. Je souhaite travailler dans un métier quelconque, مثلا directeur marketing, chargé d'études de projet, chargé d'études marketing عاوتاني chef de projet innovation مثلا, chef expert comptable, chef de marché, je sais pas moi, directeur financier, etc. دونك هنا غادي نوريكم لا ليتر دو موتيفاسيون اللي درت فاش دفعت. هذا ديجا حطيتها لكم في الجروب، هذا بالنسبه للناس اللي ما شافوهاش. دونك هنا جي اساي دو ريسبكتي هذوك لي 3 بيليي. دونك اون غرو باش بالزربه، دونك كتبت في الاول شنو كندير. دونك جو سوي ا بريزون اون ماستر 1 ماركتينغ ستراتيجيك ماناجمنت كوميرسيال اي دونتربريز في لونيفرسيتي. ابخي هنايا جي اساي دو ميتر اون فالور مون كورسوس. بون بريفمون كتبت بلي جو سوي انتريس فوالا. كتبت بلي لا ليسونس ما بيرمي دابروفوندير مي كونيسونس في الدومين ديال الماناجمنت ماركتينغ، وبلي لي كور و لي ستاج اللي درت m'ont permis d'aller plus loin في la conquête de nouveaux bagages في هذا الدومين ديال الماناجمنت ماركتينغ. و جي جوستيفيي كوم علاش عزلت هاد فوالا، علاش عزلت هاد الماستر. ابخي حيت كتبت لهم بلي راه ماستر 1، دونك جي جوستيفيي علاش. parce que il convient à mes ambitions et à mes capacités vu que c'est une continuité de ma formation initiale. Alors là après هنايا كتبت البروجي ديتود ديالي هو انتيغري لو ماستر 2. سي نورمال puisque j'étais en master 1. Donc, j'ai intégré le M2 marketing et l'investissement intellectuel de ma vie. Ou voilà, j'ai essayé de mettre en valeur la formation. J'ai écrit que la formation là, c'est une formation qui est adaptée. Pourquoi? Parce que elle va m'aider à développer des compétences complémentaires et elle va me donner l'occasion de suivre des modules spécialisés approfondis traitant des thématiques actuelles du marketing et communication. دونك هنا اون غرو عطيت واحد لا فالور لا فورماسيون بلي راه غتعطيني شي حاجه جديده. ابخي هنا كتبت لي كاليتي ديالي. دونك يعني ما شرحتهمش، الا قدرتو نتوما ديروهم سا سري اون بون شوز. دونك موتيفي امبيسيو اي كرياتيف. جو بريباrerai لو ديبلوم افيك سيريو اي تيناسيتي. وهنا عاوتاني ابخي جي مونسيوني لو بروجي بروفيسيونيل ديالي هو chargé d'études et recherche marketing. Donc je désire exercer mon futur métier, celui de chargé d'études et recherche marketing. Et là, encore une fois, j'ai essayé de mettre en valeur l'université ou de la formation en écrivant que voilà, ça la réalisation des projets professionnels, ça sera grâce aux cours que m'aura offert votre université qui représente pour moi une chance pour développer savoir-être, savoir-faire et savoir-être. Le secteur qui m'intéresse لي هو الماناجمنت ماركتينغ. دونك اون غرو خصكم نتوما ديروا فحال هكا، كتبوا شنو كديروا اكطويلمون، ديروا لو بروجي ديتود، هضروا على لا فورماسيون اللي دافعين ليها وحاولوا ديروها اون فالور كيف كتبت هنايا. elle va me permettre d'acquérir des compétences complémentaires ou des modules. Je vais étudier des modules spécialisés et approfondis. وديروا البروجي بروفيسيونيل ديالكم اللي هو بحالي انا درت شارجي ديتود اي ريشيرش ماركتينغ. ابخي الا قدرتي تزيدوا لي كاليتي بحال اللي درت هنا موتيفي امبيسيو كرياتيف. جو بريباrerai لي ديبلوم افيك سيريو اي تيناسيتي. دونك الا قدرتوا تزيدوا بحال هاد لي كاليتي هكا زيدوهم.
ابخي كاينه اون دوزيام لتر دو موتيفاسيون اللي زدتها. شفت انا الوقت شحال باقي 5 دقائق. اللي زدتها وسكانيتها، هادي زدتها وسكانيتها مع البلاصه ديال لي ديبلوم فين كديروا لي ديبلوم مع لو كورسوس. سكانيتها وزدتها. هادي الى تي ان بو ديتايي تقريبا فحال الاخرى، غير جي ديتايي ان بو لي شوز. دونك اون غرو جي اكري هنا، جي ايفوكي لي موديول كو جي ايتوديي. دونك حتى نتوما تقدروا ديروها، غتمشيو تشوفوا لا فورماسيون اللي دافعين ليها وشوفوا داكشي اللي قريتو نتوما، وشوفوا شوفوا الا قريتو ان موديول اللي عنده اون ريلاسيون مع داكشي اللي غتدفعوا ليه. يعني بالنسبه لكم نتوما il constitue لا باز، وسيرتو الا كنتو جايبين فيه مزيان وهضروا عليه. بحال انا هنايا هضرت على دو موديول. لو بروميير سيتي لو كور ولا لو موديول، واحد الموديول كان سميتو ماركتينغ اوبيراسيونيل استراتيجيك. هضرت على شنو قريت فيه الماتريس بي سي جي، ماتريس سوات، بلان ماركتينغ وهذا. و اترافير سا هضرت باللي راه سا ما بيرمي دو ديفلوبي بليزيور كومبيتونس فحال ليسبري داناليز، فحال بريز دو ديسيزيون، فحال السونس دينيسياتيف، فحال لوتونومي. دونك فوالا كتبين لهم بلي داكشي اللي قريتي استخلصتي منه شي حاجه الا تي بينيفيك بور توا. ابخي عاوتاني جي مونسيوني ان دوزيام موديول اللي هو ماناجمنت جينيرال، قريتو حتى هو وكتبت باللي الهدف ديالو هو كومبروندر لانتيغي اي لي زونجو اي لامبورطونس دي ماركتينغ. ابخي جي مونسيوني لو بروجي ديتود ديالي كيف العاده، كتبت افيكتوي لي ماستر 2 donc serait un complément essentiel de mes connaissances acquises. J'ai essayé de mettre en valeur la formation en écrivant que les enseignements dispensés dans votre établissement, ils s'inscrivent parfaitement dans la logique de mon projet professionnel. Donc j'ai essayé de mettre en valeur, de mettre en exergue la formation. C'est normal que le projet professionnel اللي هو travailler en tant que chargé d'études en marketing au sein d'une multinationale. وباش نبين لهم بلي راني عارف لو ميتي اللي باغي ندير، كتكتب لهم لي ميسيون دو ميتي. داكشي اللي درت انا. دونك كتبت لهم هنايا جو سوي باسيوني بار لي ميسيون كتبت لهم جو سوي باسيوني بار لي ميسيون كو رياليز سو ديرنيي اللي هو الشارجي ديتود ماركتينغ. وكتبت لي ميسيون collecte d'informations, analyse du comportement, analyse de la concurrence, etc. وكتبت باللي هاد لي زوبجيكتيف هادو ما نقدرش نوصل ليهم الا كانت اون فورماسيون ادابتي اللي هي لا فورماسيون ديالكم. كتبتها هنايا، كتبت سي زوبجيكتيف ne peut être atteint qu'avec l'octroi d'une formation adaptée qui est proposée par votre établissement. Voilà, donc j'ai essayé de mettre en valeur l'établissement عاوتاني encore une fois. هنايا هضرت كيفاش جي كوني لا فورماسيون. Je l'ai connu auprès des professionnels que je côtoyais lors de mes recherches. Donc كتبين لهم حتى بلي راك كدير دي recherches ou aussi sur les réseaux sociaux, ou voilà auprès des anciens élèves qui m'ont conseillé de m'inscrire auprès de votre établissement. Donc voilà كتبين لهم بلي راك tu es en interaction حتى مع les anciens élèves. Voilà, هنا عاوتاني j'ai essayé de donner une importance à l'établissement. كتبت باللي votre établissement constitue pour moi une opportunité pour développer mon savoir-faire, savoir-être. و فوالا عاوتاني كتبت هنايا باللي راه جو سوي موتيفي وباللي راه جي لي كومبيتونس نيسيسير دونك ديسبوزون دو لا كاباسيتي دو travail et de la motivation. Donc كتبين لي برك شي موتيفي. Voilà, donc je sollicite votre bienveillance à l'égard de mon dossier pour mon admission au sein de votre établissement ou de votre université. Ou dès que la formule de politesse, je vous prie d'agréer هادي ضرورية منها ولا signature. دونك اون غرو كانت هذه لا ليتر دو موتيفاسيون اللي درت. دونك نتوما حاولوا ديروا فحالها الا قدرتوا. دونك كيف قلت لكم جي اساي دو ميتر اون فالور لي موديول اللي قريت فيهم. دونك كتعطي اهميه حتى لداكشي اللي قريتي، باللي راه ما قريتيش غير هكاك، راه قدرتي تستخلص منه شي حاجه. دونك ومن الاحسن سيروا لهذوك لي موديول اللي اون ريلاسيون افيك لو دومين اللي دافعين ليه وجايبين فيهم مزيان. دونك حتى الا مشاو للموديول، حتى الا مشاو لغولوفيت نوت وشافوا هذوك لي موديول غيلقاوك تجيب فيهم مزيان. فهمتوا؟ وهضروا وجبدوا وكتبوهم في لا ليست دو موتيفاسيون وكتبوا شنو استفدتوا من دوك لي موديول. فوالا كوم سا لا ليست دو موتيفاسيون ديالكم غادي تكون ريش وغادي تكون ديستانغي على لي زوطخ ليتر دو موتيفاسيون. غتبينوا ليهم بلي كوم كوا فوالا راه شي ليتر دو موتيفاسيون كي ني با كوم لي زوطخ، فيها شي حاجه، شي ان بلس، كاين واحد لو بلس.
وحاولوا vous devez mettre en valeur كيف قلتها وعاودت قلتها لا فورماسيون اللي دفعتو.